دي ايوه. بعدين في حاجة في النص تحط عليها حاجة. هو ده حاجة عشان الشاي. اكلت عليه وانا صغير في بيت جدي وكده، كان طبخنا كله على عبور الجاز. ما هي دي ايوه. بعدين في حاجة في النص تحط عليها حاجة، والبتاع السودا دي بتسخن. كان عندنا في البيت بنعمل عليه القهوة، وكل ما حد يعدي من جنبه بسمع صريخ حسب الوابور، هتتلسعوا من الوابور. ما تشيلوه بعيد عننا، لازم تحطوه على الأرض نعدي نقع عليه. ده بتاع ايه بقى؟ يعني حلالنا كانت بتتحط عليه، بجد؟ وكانت الحلل اللي بتبقى كبيره كده. يعني أنا مش عارفة هو بيشتغل إزاي يعني، بس بيتهيألي بجاز أو حاجة زي كده. 3 حتت دي شبه الحتة بتاعت البوتاجاز. الزراير اللي فيه دي بتاعت ايه؟ بيعمل كبس الجاز عشان لما بيطلع بكبس، وفي زرار تاني اللي هو بيفضي الكبس بعد كده، وفي مكان للملي. ما شفتش الزرار، بس أنا كنت بتخض من الصريخ فالزرار ما جاش عندي. وابور. وابور الجاز. بابور الجاز معرفش ده ايه. هو ده؟ لا انا عندي وابور جاز لغايه دلوقتي على فكره، كبيس وفارت كده حاططها لانه وابور جاز سيلفر. تفتكري ده حجمه قد ايه مثلا؟ مش كبير قوي، حاساه قد كده. فاكر صوته؟ مكوك فضائي كده بس على صغير يعني. مراتي لما يبقى عندها ارق بتشغل صوت وابور جاز على التليفون، عامل زي صوت المطر كده، وهم الاثنين في الاخر شبه بعض، الاثنين عاملين